السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم برنامج بيتك. ان شاء الله اليوم غنهضروا على واحد لو تيست زوين ديال واحد التليفون عجبني بزاف اللي هو HTC One M8. اخر ما خرجت لنا HTC في الهود كام ديالها اللي هو لو M8. بدا كياخذ لا بلاص ديالو في لو مارشي وماشي اي مارشي، المارشي ديال الهود كام اللي شاده بور لانستون سامسونج والايفون. اللي بغيت نقول بان على هذا HTC One ديجا القديم ديال 2013 خدا الميور تليفون في 2013، وهذا العام بوتيتر غياخذ احسن تليفون هذا العام ان شاء الله. اول حاجه غنبداو بها هي لي كاركتيرستيك ديالو. سي ان بروسيسور سناب دراجون 801 بحالو بحال الاس 5 بحالو بحال ال جي جي 3 بحالو بحال الاكسبيريا. 90% ديال الميتال، 150 غرام في لو بوا ديالو، 5 بوس او ليو 4.7 بوس القديم. الباتري ديالو 40% احسن من القديم. لا ديرنيير فيرسيون ديال اندرويد 442. كاميرا فرونتال 5 ميجا بيكسل احسن من ديال الاس 5 والاكسبيريا زد 2. دو اوبجيكتيف عنده اللور جوستومون بور فير لو ديفوكس، flotter شويه لو فون et le دير دو تري تري بيل فوتو. بلوس كاين دو فيرسيون 16 GB ou 32 GB. HTC One c'est parmi les meilleurs téléphones, les plus beaux téléphones au niveau du design. Justement la coque de l'aluminium ديال البروسي ديالو عنده واحد لو لوك زوين تري تري كلاس. C'est un très très beau téléphone الا حطيتيه c'est très très beau قدامك ولا بديتي تشوف c'est très solide, très joli, très beau à voir, une belle finition. دار une petite différence par rapport les autres. ملي كنشوفوا par exemple le S5 qui est pratiquement كله plastique. زائد اكسبيريا سي تري بو تا هو لا فينيسيون ديالو اون فير، مي ملي كتقيسو سورتو لا فيرسيون نوار ديالو لا كولور نوار ديالو ملي كتقيسو كيبقاو لي تراس ديال لي دوا، سي با جولي افوار سا، مي سينون لا فيرسيون بيضا ديالو زوين. المهم او نيفو دو لا بويسونس بروت لو HTC One M8 بحالو بحال اس 5 بحالو بحال اكسبيريا اكسيتيرا. اللي بغيت نقول سي كو لا بويسونس ديالو بروت هو لو كاليفي انه يكون باغ اكزومبل احسن من الاس 5. علاش؟ كاين دي جون يكونوا با داكور افيك مو، ولكن في لي تيست اللي داروا في الانترنت ان بو بارتو في لو موند كيقولوا بان الاس 5 ملي كيكون خدام باغ اكزومبل اون بلان ريجيم باغ اكزومبل بلان بويسونس في ان جو فيديو كتكون لا شالور il n'arrive pas à dissiper la chaleur اللي كاينه ديال البروسيسور. Qu'est-ce qui se passe كينقص من لا فريكونس ديال البروسيسور باش يديجاجي لا شالور وكتقل لا فيتاس ديال لو بروسيسور. سي دوماج، هذا سي ان بروبليم ا كوز دو لا كوك اون بلاستيك اللي عنده. باغ كونط لا كوك دو ان الومنيوم ديال HTC One M8 عنده ان سوبر ديسيباتور ديال لا شالور سون بروبليم. علاش كيطلعوا هما كاع لا فريكونس ديال هاد الاس 5 باش كيديروا 252؟ لاش خلي فريكونس نورمال باش تقدر تجيري لا شالور. HTC One عرفوا كيفاش يجيروا لا شالور ديالهم سون بروبليم، اما كاين حتى شي بروبليم لا في لي جو ديالو لا في حتى شي حاجه. كاع لي لوجيسيال ولا كاع المسائل اللي كتاخذ لا بويسونس عنده زيرو بروبليم في لا ديسيباسيون شالور. سي دوماج بور الاس 5. بالنسبه لا كاليتي ديال ليكرون ب LCD ديالو HTC One M8 سي بارفي. لي كونتراست زوينين حلوين، ستادير لو نوار الكونتراست ديالو لو نوار il est vraiment noir ماشي داك لو نوار غري. لي بلون كذلك سي لي فالور ديال لو بلون سي فريمون بلون ماشي داك لي فالور غاديين فيغ لو جون. يعني سي ان كونتراست دي كولور ce qu'il faut pour un téléphone. C'est très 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 beau. Je sais que le S5 il est meilleur à le niveau, mais il y a des gens qui n'aiment pas trop les couleurs très contrastées, les couleurs trop vives. Je sais que c'est une technologie, un écran AMOLED, mais le HTC One est là ce qu'il faut, pas plus. Un autre point fort اللي عند التليفون سي كو لا بريز اون مان اي ليرغونومي. علاش؟ ملي كتشدو في يديك ساهل بانك تمانيه. ليكرون ديالو ما طويل ما قصير ما عريض، سو كيل فو بور لا مان ديالنا. ما محتاجينش حنا تليفون اللي ما نقدروش مانيبيلي، اون بو لو مانيبيلي جوست افيك اون مان. لي زوتر شويه عراض وكياخذوا لك ليد ديالك، خاص تكون عندك يد كبيره باش تقدر تميتريزي. Tu es obligé d'utiliser la deuxième main. HTC One t'as pas besoin d'utiliser deux mains, juste avec une seule main tu le maîtrises très très bien. حاجه اخرى عاوتاني بغيت نراعي هي l'autonomie ديال الباتري. C'est vrai que le S5 ils ont fait du super travail في l'autonomie ديال الباتري grâce à l'écran AMOLED ما كيكونسوميش بزاف، ولكن le travail اللي داروا HTC One في هذا المجال ils ont réussi انهم يغارديو une certaine autonomie qui concurrence qui frotte un peu le S5, mais ça reste quand même un téléphone qui est parfait l'autonomie. دابا بهاد لي بتي تيست اللي درنا وهاد لي بتي انفورماسيون اللي بارطاجينا اونصومبل بغيت نقول لكم واحد المساله درتها باغ اكسبيريونس. اش مشيت عند لي ريفوندور ديال لي برودوي ديال التليفون ان بو بارتو في كازابلانكا، ميم ان بو بارتو في كيلكو فيل. سولت اشنو هو لو تليفون اللي كيتباع بزاف، قالوا لي وفا بلوتو سولتهم لا مارك اللي كتباع بزاف، قالوا لي سي سامسونج. قلت لهم اشنا هي لا مارك اللي كطيح اون بان بزاف، قالوا لي سامسونج. سولتهم اوسي اشنو هو لو برودوي les pièces de rechange ديالو ça coûte cher، قالوا لي سامسونج.
il y a un problème. قلت لهم علاش الناس عارفين هذا البروبليم وما كيشريوش دوطخ زاباري، وما يجاوبوني بان الناس ما عندهمش درايه بزاف على لي زوطخ مارك، كيعرفوا اون سول مارك يمشيو يشريوها، سي بلو سامبل بالنسبه لهم، ils veulent pas trop chercher l'information باش يعرفوا enfin ce qui est intéressant في les autres marques. Pourtant les autres marques ils offrent beaucoup de choses. كيف قلنا دابا بهذا الاتش تي سي 1 عنده لا فيابيليتي، ما كايناش السخونيه، عنده لو ديزاين لو لوك ماشي البلاستيك ديال لا كونكورونس باغ اكزومبل اس 5، عنده لو سيستيم دو باغ اكزومبل لو سيستيم ديال تو سكي سوفتوير très bien géré. Justement, en parlant de Blinkfield, le Blinkfield c'est un système par rapport, quand tu compares ça par rapport au My Magazine de S5, rien à voir. Le Blinkfield, très simple. Le système d'Android, mieux intégré, je trouve c'est le meilleur smartphone sous Android. Le son, dialogue, très très bonne qualité. La capture ou la prise de le son, très très jolie, en stéréo en plus. Circouche, Sense, la version 6 dialogue, ils l'ont amélioré. Justement les commandes gestuelles les inspirent شويه من LG. واحد الحاجه اخرى qui m'ont expliqué aussi الناس اللي كيريباريو لي تليفون ils m'ont dit que la marque Samsung par exemple عندها beaucoup de problèmes. Par exemple من الاس 1 il y avait des problèmes S5 S2 S3 S4 حتى ال S5 كلهم لا ماجوريتي فيهم دي بروبليم. بحال لي بروبليم اللي كاينين par exemple كيقول لك لي كونيكتور كيطيحوا اون بان، لي كارت ميموار، لي سيركوي داليمونطاسيون، لا كارت مير، وحتى كذلك لافيشور. هادو لا ماجوريتي ديال لي بان اللي كاينين في لا مارك سامسونج. بارابور لا كونكورونس اللي هما ايفون ولا باغ اكزومبل لا مارك ديال اتش تي سي 1 او لا الاكسبيريا اي سون ما واصلينش لهذا لو نيفو ديال لي بان بزاف. علاش كاين هذا لو مونك دو فيابيليتي؟ دونك انا جي لامبرسيون اون في دي بورتابل جوتابل، يعني عندهم اون دوري دو في ديال عام ولا عام ونص ميم با. الوغ سي امبورطون ان الانسان يعرف نهار بغى يشري تليفون يعرف اش يشري، ماشي يطيح ليا مشى. سي امبورطون انا نشري تليفون واخا يطيح تكون سيغتان تكون شويه داكشي فيابل، ما يشد في راسو ماشي يطيح خصني نبدل لافيشور خصني نبدل ليكرون خصني نبدل نو. سي امبورطون الانسان يفي لو شوا ديالو ديال اون بون مارك باش يعرف اشنو غيشري. خوتي كنتمنى انكم استفدتوا معنا في هذه الحلقه، كنشكركم بزاف. ما تنساوش تابوناو معنا في يوتيوب وتابوناو كذلك معنا في فيسبوك وتيليشارجيو لابليكاسيون في اب ستور ديال ابيتك باش تتابعونا يكون ديما الجديد. كنشكركم بزاف والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.